السلاح عليه وبقينا حنا هنا. خويا شوف راه بينا نرجعوا، راه هنا راه ما خرجنا الفيلم، والله ما خرجنا الفيلم وما عندنا مازوت، غادي نبقاو كنحرتو. شوف خصنا نفخر الرويد بعدا. الرويد دابا السي العربي الله يرحم والدين، تسمح انت معنا انت الصبر كاملين ياك عادي على مولانا، هذه حلاوتها. الله يعطيك الصحة. خوتي الرياس، السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معنا الإخوان في قصة جديدة ولا حكاية جديدة من الحكايات ديال برنامجكم مصيد وحكاية. القصة ديال اليوم الإخوان مشوقة بزاف وفيها واحد المغامرة اللي عشناها، يعني اش غنقول لكم، يا سلام. واخا ضربنا تمارة ديال بصح، ولكن ما يهمش، لأن كيف كيقول المثل الحاجة اللي دازت على الراس كتنفع، اولا الضربة اللي ما قتلاتكش راه كتقويك، وهذا الشيء اللي وقع الحمد لله بالضبط. شدونا الودان، كنا في واحد الخلوات يعلم بها غير الله. شي 3 ولا 4 ديال الودان جاو في طريقنا، شي دزناه شي وحلنا فيه شي، المهم دوزنا واحد كيف كيقولوا بالعربيه تعربت واحد التكرفيسه ديال الله. وبطبيعه الحال يعني قبل من هذا الشيء الرحله كانت في قمه الروعه، الحوت المسائل هذا الشيء كله الاخوان غادي نشاركوا معكم وغادي نهضروا عليه في القصه ديال اليوم. والجميل في الامر هو انني غادي نحاول نشارك معكم فيديوهات حيه يعني من هذيك التجربه، لانني هذه القصه هذه سبق لي وسردتها باللغه الانجليزيه، رغم انها ما وصلش لواحد العدد كبير ديال الرياس بحكم حاجز اللغه. داكشي علاش فكرت انني نعاود نديرها يعني بلغتنا الدارجه اللي مفهومه واللي غنفهموا بها بعضياتنا اكثر، وتحاول ان شاء الله توصل لاكبر عدد ديال الرياس. اللي كيبقى الهدف الاساسي ديال هذا الشيء كامل هو الاستفاده للاخوان، والحاجه اللي طحنا فيها حنايا وجزنا منها حنا من الاحسن ان الاخوان ما يدوزوش منها ولا يدوزوها بطريقه اللي هي افضل، ولا على الاقل يعرفوا يتعاملوا مع هاد المواقف اللي كنطيحوا فيهم. ما نطولش عليكم ان شاء الله، خليكم معنا في هذه الحكايه حتى الاخر، وان شاء الله انا كنقول لكم بان الاستفاده ان شاء الله غادي تكون مضمونه، وحتى الفرجه حتى هي. تحياتي لكم ونتلاقاو ان شاء الله بعد الفاصل الاخوان. القصة ديال اليوم الإخوان عشناها أنا والرئيس العربي والرئيس عبد الله، كان معنا حتى الرئيس عثمان صاحب قناة مدرسة الصيد بالقصبة، واللي كان حيي بهذه المناسبة وكنتمنى يكون بخير وعلى خير. كنا مشينا الإخوان في رحلة للنواحي ديال وادرة أو المصب ديال وادرة، يعني بالضبط المصيد ديال الحنيك. وكيف ما هي العادة في الرحلات اللي كنظموها الإخوان كانت الأجواء جد رائعة، اللهم لك الحمد. فوجنا مزيان، ارتاحينا في هذاك الهدوء اللي كاين في ذاك المصيد وفي هذوك الخلوات. جاب الله حتى بياسات ديال الحوت. الأجواء كيف ما كتعرفوها في الرحلات السابقة الإخوان كانت على أحسن ما يرام، ولكن سبحان الله العظيم الإخوان وسبحان مبدل الأحوال، كل شيء تبدل كيف كيقولوا بين نهار وليلة. كاع هذيك الشميشة وهذاك الجو الرائع اللي كنا فرحانين به ما بقاش. تغيمات الحال وشدتنا واحد مولاتي الليلة ديال الشتاء الإخوان. الليله كامله والشتا كتصب علينا، والقيطون اللي كان عندنا في هذيك الوقيته ماشي شي قيطون الصراحه اللي تقدر تعول عليه. والله الا الليل كامل وهي كتصب فوق ظهورنا، حوايج فزكوا حنايا فزقنا، ولكن ما عندك ما دير، كانت كاموفلا ونتخشاو في ساكوشاج وكنحاولوا ندوزوا الليله باش ما عطى الله الاخوان كنقولوا يصبح ويفتح، لان ما كاينش بديل. الطوموبيل عامره بالباجاج، الحاجه اللي خفنا عليها تفزقرا دخلناها للطوموبيل، يعني حتى انك تدخل تنعس في الطوموبيل ما جاتش. قلنا غادي نعطيوها ظهرنا ونصبروا، فعلا جاب الله كلنا عندنا لي ساكوشاج تكاموفلينا فيهم ونعسنا. الغد ليه في الصباح الاخوان فاش فقنا يعني بديهيا كلنا قررنا اننا خصنا نشدوا الطريق نمشيو نهربوا في حالنا. كاين في واحد المنطقه اللي هي خطيره واللي كلها ودان، الواد ديال درا، الواد ديال اوريورا، الواد ديال بيساف، يعني كاع الطرق اللي غتحاول ديرهم راه كاين لو ريسك ديال ان يشدك الواد. بطبيعه الحال ما فكرناش نمشيو لطنطان ولا نخرجوا للكودرون، لان كاين الواد ديال درا وهو الكبير تما، الا شدنا راه ما عندنا منين ندوزو. بقى لنا الحل الوحيد هو اننا نمشيو نجريو ونرجعوا للطريق ديال اوريورا. وبالفعل الاخوان فقنا جمعنا الباكطاج يعني باسرع ما يمكن، شدينا الطريق بايله البيست كدقدق، ولكن ما بقيتش كنتسوق في هذيك اللحظه، يعني كنحاول نتسابق مع الزمن كيف كيقولوا، ولا في صراع مع الزمن، لان الهدف اللي كنا دايرين في ريوسنا خصنا نوصلوا نقطعوا الواد ديال اوريورا قبل ما يتلاقى مع البحر. وما حد البحر طلق لنا عاوتاني واحد شويه، يعني مازال كاينه الخويه هي اللي نقدروا ندوزوا فيها بسهوله من الشاطئ الابيض. وبالفعل الاخوان كيف ما كتشوفوا وصلنا للواد ديال اوريورا، لقينا هي الله جايب الماء،
مازال ما قساحش يعني باش تقطعوا. المهم لقينا يلاه جايب ديك الرشمه الاولى ديال الماء، قطعناه اللهم لك الحمد بسهوله. وهنايا فرحنا قلنا الامور راها بخير، رحنا قطعنا هذا الواد هذا ديال الاوريولا، راه ما كاينش المشكل، احنا غاديين بحالنا المير اللفت. المفاجاه اللي غادي تجي من بعد الاخوان وكيف ما كتشوفوا معنا هي ديال الواد ديال بيسافن، واللي ما كناش ضاربين ليه الحساب. لقيناه تبارك الله داز وخوا في البحر وتلاقى نيت مع البحر مزيان. جينا وقفنا تما، كيبان لنا الواد الاخوان ما غاديش يدوزنا، ما غاديش ندوزو. كاين مغامره كبيره اننا ندوزو في هذيك الوقيته لان سيرتو البحر جاي كيعمر. الا بقيتي اشنو غادي نديرو؟ سولنا شي اخوان تما اللي كاينين في هذوك البرارك حدا الرئيس عبد الله الراس، الحاج عبد الله الا كتعرفوها الاخوان. عطاونا النعت ديال واحد المقطع باش نقطعوا منه، يعني الا مشينا طلعنا واحد شويه للفوق غادي نقطعوا منه. وفعلا شدينا الطريق ديال هذاك المقطع، بقينا غاديين واحد المسافه وحنا كنضربوا غير في البيس وما عارفينش الصراحه فين غاديين، حتى لقينا واحد المقطع. عاودوا نعتوه لنا ثاني الناس اللي لقينا تما، لقينا واحد المقطع فاش وقفنا كنلقاو هذاك المقطع ديجا طال عليه الماء بزاف ودايز الواد. هبط مسكين الرئيس عبد الله كيحاول زعما يعبر برجليه، نشوفوا واش غيدوز غير برجليه باش نعرفوا فين واصل الماء. وهذه والو ما حدو كيقرب للوسط ديال الواد، والواد كيزيد كيغرق. ولو بير سيكو اننا ما عارفينش شنو كاين في هذاك الواد لتحت، واش كاين الحجر، واش كاين الطين، واش كاين ما عارفينش شنو كاين، يعني ما تقدرش تغامر. شفنا حتى عينا الاخوان، رجعنا في حالنا وحنا راجعين عاوتاني باش نمشيو لجهه المصب ديال واد بيسافن. تبور بينا واحد تبور بيا اش غنقول لكم، وتبور بيا ديال الغديده الاخوان. في الصراحه بقينا كنحاولوا بشتى الوسائل، ارى الحفير، ارى الحجار، ارى الشطب، ارى يعني كاع المسائل اللي تقدر تنفعنا. وكنشوف هذاك الويد رغم انه ويد صغير كنشوف فيه جاي قاصدنا، ولكن الحمد لله كيف كنقولوا دائما الاخوان في الاتحاد قوه. تعاوننا كاملين وكل واحد دار شي حاجه، واللهم لك الحمد خرجات هذيك الطوموبيل. وكيف ما غادي تشوفوا معايا في هذه اللقطات هذو الفرحه اللي كانت عند الرياس كاملين من بعد ما خرجت الطوموبيل، اللهم لك الحمد. كريك ما عنده فين يتخسر هو جاب نشوف فين شي وحده اخرى الفخور اللي هو مصيبه. شوف يلا شارجيو دابا بقى السلاح عليه وبقينا حنا هنا. خويا شوف راه بينا نرجعوا، راه هنا راه ما خرجنا الفين، والله ما خرجنا الفين وما عندنا مازوت، غادي نبقاو غير كنحرتو. شوف خصنا نفخر الرويد بعدا. بقى وحده اللورانيه. السي العربي الله يرحم والدين، تسمح انت معانا تنتا الصبر كاملين ياك عادي على مولانا. هذه حلاوتها، الله يعطيك الصحه. طوموبيل خرجات الاخوان اللهم لك الحمد، كيف ما قلت لكم بالاتحاد ديال الفريق كامل. وهذه نقطه مهمه يركزوا عليها الاخوان ديال هي نهار تبغي تخرج في شي فواياج، شوف دائما الاصدقاء اللي غادي يمشيو معاك، شوف اللي يوقف معاك بحال هذه الظروف. اما ملي كتكون الوقت زين راه زين على كل شيء، ولكن شوف اللي يوقف معاك، شوف الرجال كيف كنقولوا اللي يوقفوا معاك في هذه الظروف هذه واللي ما يتخلاوش عليك، هما اللي خصك تقلب عليهم، وهما اللي مع الاسف ولاو عمله نادره يعني في هذه الايام ديالنا. رغم ان الطوموبيل خرجت الاخوان، المغامره ديالنا باقي ما سالاتش، لاننا ملي خرجنا باقيين في الخلا بيني وبينكم شنو غادي نديرو شنو ما غاديش نديرو. قررنا اننا نشدوا الطريق ونرجعوا للشاطئ الابيض، وبالضبط يعني اللومبوشير ديال واد بيسافن اللي جينا منه من الاصل. وكان عندنا جوج ديال الاختيارات الاخوانيه، اما نلقاو الواد طلق واحد شويه ونقطعوا ونيسروا نمشيو للمير اللفت واخيرا نرتاحوا، ولا اذا لقينا عامر وباقي شاد بزاف راه ما عندنا الا غادي نباتوا تما، غادي نحطوا الكيطون وغادي نباتوا تما. ولا كاين واحد المقيطع نقدروا نقطعوا فيه بالرجل، غادي نمشيو للبراكه ديال الرئيس الحيسن ونباتوا فيها هذيك الليله. توكلنا على الله، شدينا الطريق. قبل ما نوصلوا لواد الاخوان ديال بيسافن لقينا عاوتاني الماء موجود كيف ما كتشوفوا معايا هنايا في الصوره، وتبور بينا عاوتاني مره اخرى الاخوان في الغيس، لان الطريق كلها مهرسه، راه ما كاينش شي حاجه اللي مصوبه فيها الاخوان، راه كاع ديك الطريق اللي كنا موالفين وكندوزو فيها بعيننا مغمضين لقيناها كلها مهرسه كلها مدكدكه. تبور بينا غير الحمد لله هذه المره هذه ما كانش شي بورباج اللي هو صعيب، يعني الطوموبيل ما غمستش بزاف، غير الطريق اللي كانت مهرسه غير بشويه حتى خرجناها الاخوان. وكملنا الطريق ديالنا مباشره للواد ديال بيسافن. هنايا نزل الرئيس عبد الله، الرئيس عثمان والرئيس العربي مشاو باش
يبوهوا كيف كنقولوا عاوتاني مره اخرى، مشاو باش يشوفوا لي حتى الواد، يعني المنسوب ديال المياه في الواد واش طالع واش لا، واش نقدر ندوز واش ما نقدرش ندوز. يعني بعد دقائق تقريبا تلقيت الاشاره من الاخوان على انني نجي، غير نتوكل على الله ونجي باش نقطع. ولكن ما نكذبش عليكم الاخوان، ترددت بزاف لان يعني جيت معول الصراحه باش نقطع، جيت غادي بالطوموبيل على اساس انني راه غادي نقطع الواد. غير فاش قربت ليه وشفت هذيك العظمه ديال الماء سبحان الله العظيم، ترددت بزاف، ما قدرتش انني نغامر في الاول ورجعت. وهذيك اللحظه الاخوان اللي رجعت فيها يعني تما تفقد الامال عند الدراري كاملين الصراحه، لا عثمان ولا عربي ولا عبد الله، صافي عولوا على اساس اننا غادي نباتوا تما. مشيت درت دوميتور. ولكن اش غنقول لكم الاخوان، سبحان الله العظيم ربي الا بغى يعطيك شي شويه ديال الشجاعه، ولا بغى يزرع في نفسك واحد الشجاعه راه كيزرعها. يعني غير هي مساله لحظات ولا ثواني ما بيني وبين راسي. فكرت قلت علاش ما نتوكلش على الله ونمشي اللي ليها ليها. وهذا الشيء اللي درت بالفعل الاخوان. عاود درت دوميتور مره اخرى عاوتاني، شديت الطريق توريكه وحده يا من هو الستار كيقول واحد الصديق الله يذكره بخير، وقطعت وسط من الواد الاخوان. حسيت بها واحد شويه غادا تعكل في الوسط ديال الواد، ولكن اللهم لك الحمد خرجات. الرئيس عثمان جا تابعنا بالتليفون وكيجري، حتى هو ما قداته فرحه في هذيك الوقت، لان كما قلت لكم ماشي غير هو ولكن الاخوان كاملين قطعوا الامل ولا قطعوا ليات على اساس اننا غادي نباتوا تما. واللهم لك الحمد الاخوان، قطعنا بسلام في الاخر، رغم اننا تكرفسنا بزاف وداز علينا نهار طويل بزاف، ولكن والله ما ندمنا عليه. انا شخصيا بعدا ما ندمتش عليه، لانه كيف ما قلت لكم من قبل هذا الشيء هو اللي كيبني الشخصيه ديال الانسان، وهادو هما التجارب اللي كيف كنقولوا حنايا بالدارجه كيبقاو غتعاود. يعني هذا الشيء واحد النهار غيولي عندك قصص تحكيهم لولادك، تحكيهم لاصدقائك، تحكيهم لاحفادك ان شاء الله. والحاجه اللي دازت على الراس راه قلناها في الاول ديال القصه الاخوان، الحاجه اللي دازت على الراس راه كتنفع. يعني مره اخرى الى الانسان عاوتاني طاح في مواقف بحال هذه راه ضروري غادي يعرف كيفاش يصوفي راسو، غيعرف كيفاش يسلك راسو ان شاء الله. الجميل في الامر الاخوان هو انه يعني من بعد هذا التكرفيس كامل اللي ضربنا وصلنا الميرلفت اللهم لك الحمد بسلام، دوشنا ارتاحينا. وكانت المفاجاه هي اللي دار لنا الرئيس عبد الله يخلف عليه واحد القصريه ديال الكسكسو، يا سلام، جابها لنا مسكين من الدار من عند وليداتو. كرمناها في هذيك الليله وارتاحينا. وكما قلت لكم الاخوان بالنسبه لنا داك التكرفيس كامل انقلب الى واحد النوع ديال الفرحه وديال المغامره اللي عشناها واللي كانت سبيسيال. يعني رغم اننا كون حاولنا اننا نبروغراميو شي حاجه بحال هكا وباش نتلاقاو مع هاد الظروف ما كناش نتلاقاو معها، ولكن الحمد لله ربي كبير. كانت تجربه تستحق ان الاخوان يشوفوها ويستافدوا منها كيف ما قلت، باش حتى اذا تحطوا في هذا نفس الموقف يعرفوا كيفاش يتعاملوا معاه. تحياتي لكم الاخوان، نتمنى عاوتاني ما نكونش طولت عليكم، نتمنى القصه تكون عجباتكم، ونتمنى الاخوان اللي شافوا هذه القصه وباقي ما اشتركوش معنا في القناه يشتركوا. خليوا لنا جيم، خليوا لنا تعاليقكم يعني، ولا خليوا لنا ملاحظاتكم في التعليقات، سواء كانت نقد او لا تشجيع او لا تصحيح. التعليقات ديالكم راه دائما مرحب بها، وكلها الاخوان كلها يعني بدون استثناء، ما دامت يعني في واحد النوع ديال الاحترام المتبادل، فمرحبا كاع بالتعاليق كامله ديالكم الاخوان. تحياتي لكم والسلام عليكم، والى الملتقى ان شاء الله.